بصح علاه parce que هذا كسروه. هذا شويه. الله يبارك. جوج هكا فيه الزواق. إيه. هذا عزيز علينا. الله شويه. آه. حاطر بينا من شمال نرقي بزاف. ما ترقي مسكينه في الحمى. ترقي غير ما اليوم انا عاونتها. لا انا موالف نرقي مين داك. اليوم انا عاونتها. الحمان شويه 12 ايه اصاحبي. شويه. آه. كيما انا محوش انا ما طلعت ني مالها. إيه. شوف الثلاثه عجبك ولا؟ ان شاء الله. حطينا الريت. لا ندي معايا زوج للدار. دي ثلاثه. وندوق هنايا ان شاء الله. هي كل خبزه هنا ودي معك زوج. وشاهينا مجمع اللي يشوف فيك. ها. اللي تقيشكم القدره ولا مرحبا بكم عند محمد. ارواح. كون يجوا 10 تاع ناس. ودي ندير 20 خبزه. الله يبارك. مرحبا بك. اللبن كاين دور كرموس اللي ها. كرموس كاين، حره كاينه، الله يبارك. ليمونات كاين، الله يقوي خير الله. اللبن كاين. الله يقوي خير الله. والدوروا في الجنان تاكلوا الكرموس، خصكم الحره تاكلوا، الله مطلوع يبارك. تاكلوا. تسمى مرحبا بالضيافه. الزيتون تاكلوا. ما جاو. مرحبا بهم باي وقت. الله يبارك. سوا اللي نعرفوا سوا ما نعرفوش. الله يحفظك. مرحبا بكم كاع. الله يبارك. 48 ولايه. الله يبارك فيك. نبغيكم كاع انتم خاوتي. ها اخي. روح تشوف روح انا. على بالك ما طلينيش كاع عليه نسيت. لا معليش معليش ان شاء الله بتكون حرقت. مليح. قريب. سيري قريب. ما شاء الله. خليها خليها. بلا مليح. ما شاء الله. تسمى ما باقيش بزاف الطيب. ما باقيش بزاف. والله لا شهيتنا معك امام الله. خليها طيب. وبعدين نحضر. الله يبارك. الريح فضل. انا كتني غير الحمى. معليش اخويا الله هذه. يقويك الله يقويك محمد. كل يوم نعيط لك. الله يبارك فيك. تجي. ان شاء الله. كيما اليوم غاية جيت في النهار. غاية اليوم. لا اليوم ما كانش عندي والو جيت كنت نضبط الله مع مرحبا محمد. سفيان. اخويا. هات خبزه التالي هاي. الله يبارك حمراء ما شاء هذا الله. انا بكستهم. شنو هذا؟ هذه خبزه صغيره هذه. لا ها واه هذه صغيرة. هذه الخويا الصغير. إيه، هذه صح. هذه نهار اللي ما نديرولوش يدير حاله. صح. والفها. حنا سموك، ناكلو سموك. هذه فنوش. ايه صح. فنوش والله. الله يبارك. ها ديروا خبزة هذا. صغيرة، واه. يجي حوز عليها. ما شاء الله. نورة. سمع هكا صاي كملنا. اروح. سما كملنا. واسي كمل. كل شيء ارجع. تسمى دروك خاصنا دروك محمد؟ نروح لين نجيبوا اللبن ونروح. روح شوف. الله يبارك فيك. الزح والجذر. اليوم راكم معروضين معنا عند محمد. واه. محمد هذو 10 خبزات ما يقدوش الا جاو كاع. بالك شحال راه يتبع فينا من واحد؟ يا ودي قريب يا ودي لا ملايين واحد. يا ودي لا جاو كاع من بعد نرقي. الله يبارك فيك. سفيان. اخي. نجيب اللبن ونجي قرا لي. صح جبنا البنيه. طولت يا ولد عمي طولت طولت طولت. حاولي طولت. ما شاء الله ما شاء الله كبنا كبنا. الله يبارك فيك ان شاء الله. شو اللبن قاطع خويا. سفيان. ما شاء الله. اللبن غافر. حتى نسمع بارده راه يضرب الهواء بارد. الله يبارك. سفيان. اخي. هذا هو فطورنا. بس طولت انا جحت يا صاحبي. اللبن غافر مطلوع. سفيان خبرك على طولت. قسما بالله. ساعة ونحوس على ذا الزير. كيفاه؟ ساعة بالك ساعة ونحوس عليه. علاه؟ ستة ما خازنته. علاه؟ حي اللي نجيبها تخزنها للضياف. شوف ترى سفيان راه ضيف هنا باش جبدته لي. صح. والله. اي c'est vrai كاع عندنا بزاف صوالح. إيه. service شباب ولا حماشه. وقاعد يشمر الضياف. بزاف الضياف. بصح علاه parce que هذا كسروه. هذا هذا سفيان. الله يبارك. شو هكا فيه الزواق. إيه. هذا عزيز علينا. الله يبارك. هاي هروح جينا ناكلوا سفيان. هاك شت. الله يبارك شهينا. اضرب اضرب شو مال البيت. والله تاع بقره صح. والله لا قاطع. الله يبارك. ما مطلع. مرحبا بهم جماعه يشوفوا شهيناهم على بالك. مرحبا بهم مرحبا بهم. ها. كاس هذا ما يتكسرش محمد. كيس هذا ما يتكسروش. شيخ. الله يبارك ما شاء الله. انا عيطوا للدرينا. فنوش تاعك ورا ها ولا ها ولا صاحب فنوش. صاير جبته؟ جيبه. جيت. الله يبارك فيك ان شاء الله. الله يبارك. انا بناكل يجدك. اخوي الله يجازيك. شو تقول لهم الجماعه اليوم هاي؟ نعم نشوف فيك. اليوم انا راني ناكل بن مطلع. الله يبارك. غدوه ان شاء الله بربي يتقشكم القدره وتجوا عندي نتوما كيما درك شغل نتوما راكم تشوفوا غير بعينيكم خاطر كون تقشكم القدره وتجوا تاكلوهم كاع. الله يبارك فيك محمد. والله هذه البنه لكم مشتهينا تاكلوه. الله يجازيك ان شاء الله. الله يجازيك. وكم ربي يحفظكم وربي يستركم. وهنايا كيما نقولوا هذا هو خيمه كبيره اللي يجي مرحبا به. اللي يجي مرحبا به. الله يبارك فيك. انا عندي شوف كون جوا 20 واحد في النهار نوكله. الله يبارك. مرحبا بكم. الله يبارك فيك. على ماكش باغي تجوا عندي مش حاصل. الله يبارك فيك. مرحبا بكم روحوا زوروني. الله يبارك فيك. نوكلكم مس. على بالي بلي كريم. نزهاو. جزاك الله خير. قعدوا عندي باتوا عندي غير نهار هم ما تباتوش يا سيدي. قعدوا فترة قهوة وروحوا. الله يبارك فيك ان شاء الله. الله يبارك. المهم هذه يا سفيان. ربي يحفظهم وربي يجازيهم وربي يعطيهم ما يتمناو. شوف بيك واللي بيجي بيزورنا مرحبا بك. التعليقات بالملايين محمد. شوف فيا التعليقات بالملايين كاع. يدعوا لك بدعوة الخير، انت ثاني ادعي لهم دعوه الخير. ربي يجازيهم. الله ربي يحفظك. يحفظهم، ما دعيت لهم. الله يبارك فيك ان شاء الله محمد. وين ركبك؟ محمد. هجس في الركبة محبني قلت. ماله؟ نروح الركبة في الدنيا. وين؟ او في ال manège. إيه، في تاعنا. ال manège. اطلع ودور من هنا، اطلع. اسمعني محمد، شو تقول لهم الناس اللي تسقسي عليك والناس اللي ارجع. محمد. ها اطلع. الله يبارك ما شاء الله. شد روحك. الله يبارك. شو قلت لي محمد؟ بس فيها قلت لك هذه هي، وربي يحفظهم وربي يسترهم والله يعطيهم كل خير وخير. ان شاء الله يحفظك. والله ما ينغب. السلام عليكم. نعم.